الله وياك. شنو اخذت من الشيخ؟ اشكال ورناقه اخذت من الشيخ، كل شيء اخذت من الشيخ من الطب. هلا والله، هلا وكل الهلا بيهن، وصاغ الصايغ تراكيهن. اي والله منتظرين. هلا وكل الهلا، هلا بالحبايب، هلا. عدل حمرتي الزالفه، وين زالفه؟ وين زالفه حمرتي؟ لا زالفه ولا شلتن بهذا الدرب، لا زالفه حمرتي ولا بنت. زهراء قوم، زهراء العلاقة ما ادري شنو، قومي خاله تريدها. هاي يلا طية، صايرة حلوة تهبلين. شكرا حبايب قلبي، شكرا شكرا. يلا اجت للفيس. هلا وكل الهلا بيتن. شنو اسعار الله عليك شيخه؟ كل من وسعره حبيبتي، يعني نعطيش سعر، هو كل من وسعره. انت شوفي شنو اللي تردينه يعجبك وسأليهم، ماكو شيء اسمه شنو اسعارهم. انت دخلي عليهم وشوفي شنو اللي يعجبك واخذي. منورة نور عيون كان حبايب قلبي. هلا والله، هلا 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 وكل الهلا بيكم بنات. شنو رايكم بالاول بهاي الدشداشه؟ حلوة كلش حلوة. هلا خالة، احنا الاصل امهات الفيس على قولتك. اي والله. يلا شنو بنات هنا؟ مرحبا ام زهوري، صايتك حلوة. من وين هاي دشداشه؟ مو صايه، هاي دشداشه مو صايه، حلوة من يومك بعد روحي. هلا وكل الهلا. ايش لابسه حبي؟ لابسه دشداشه، بس هي مال طلعه، يعني حتى تقدرين تطلعين بيها، حتى تقدرين. شو عيونك ذبلانه؟ والله خيه كانها لايحتني الانفلونزا، عود انا اخذ مقوي مناعة، ما اخلي يعني يصيبني، بس امي مريضه، امي مريضه انفلونزا، وابو زهراء هم انفلونزا، والبيت يفتر بيه الانفلونزا، اسم الله تفتر بيه. يريد ياخذني على حمواتي وانا ما اقبل. شو تقولين اروح؟ ليش ما ترحي خيه؟ روحي، شكو بيها؟ ذني حمواتك، ذني خوات رجلك. مساء الخير، مساء الورد، مساء العافية بنات. خلينا نشوف وينها وينها وينها، راح نصعد لكم ويانا. وينها حبيبتي وينها؟ اجر وعافيه حبايب قلبي، يعافيكم ويعطيكم يا عمري فدوى القلب، كنت قد نحبك يا ام قلب الطيب. اليوم عندنا هديه، نحبك دائما، نتابعك فدوى القلب. اليوم راح اقدم لكم هديه. منين راح نقدم؟ خاله بقيتي بالعراق؟ لا حبيبتي هياني. يلا دزي دعوه، دزي دعوه حبيبتي، دزي دعوه. راح اثبت هاي مالتك. يلا دزي دعوه، دزي دعوه حتى اصعدك وياي. اليوم راح اقدم لكم، راح نقدم لكم هديه. يلا رد دزي دعوه قلبي، يلا غير دز لنا دعوه. هاي وخر عبد الله وخر. راح نصعد ويانا صاحبة شركة زينة وزمرد. بنات خلي تشرح لكم شوية تغيير بالبث، شوية نغير بالبث. وهم دزيت لك حبيبتي الدعوة. شنو هالجمال هذا؟ هلا وكل الهلا. هلا بيك عمري. هلا، شلونك قلبي؟ الحمد لله بخير الله. تقدرين تدزين دعوة على الفيسبوك حتى قبل همه؟ هسه ثواني. يلا دزينا. بنات نريد شوية تغيير اليوم. راح يعني بنات الانستغرام راح يطلع لكم package اللي هو يعني يجيكم هدية، هو من زينة وزمرد، بس انا اللي راح اودي لكم اياه لانه هي دزت لي واستخدمت واحد والثاني راح انطيكم اياه. اصلا انا حضرت لهم هدايا بخاطرك. صدق؟ عروض الك. حلو حلو. انا لانه دزيتي لي الكولاجين وهاي السوالف قلت البنات يستفادون منه اكثر، فقلت ادزه لهم بعد روحي فدوى القلب. كان ها دزيتي؟ دزيتي دقيقة حتى البنات هم هنا زينة. هلا وكل الهلا بيها ناس. دزيت لك اياه عبد الله، نص الصوت كلش كلش كلش. يلا عادي انزل بضاعتي هنا بلكي على عينك رزق. نزله حبايبي اللي يريد خلينا. يلا المايك كلش اشرحي لنا. يلا براحتك براحتك. هسه هيك okay. تمام. انا نصيت صوت الفيس حتى يبين صوت الانسة. إيه. واضح؟ بابا يريدك روح. رجعي انت على الفيسبوك. سر بشرتك هاي الحلوة منين والله قولي لنا. مني اني إيه. منتجاتي. بعد روحي. حبيبة قلبي. جاك طلب دزيت مال فيس؟ لا بعد ما اجى. انت وانت تدزين لنا الطلب عرفي البنات عنك. بنات، اني زينة صاحبة شركة زينة وزمرد، صار لنا 3 سنوات احنا بهذه الشركة. ال brand مالتنا MT foundation، MT مبيض فوري، MT primer، اللي انا هسه فاتحت لكم بث من عند هاي الصفحة. جاش في الفيس صح؟ هسه شوف. بعد. عادي حتى لو صعدت باكر يلا عادي خليك على عادي الانستغرام. يلا تمام. ايه فبنات المنتجات ال MT، ال brand الاول اللي اخذته انا اخذت فيه وكالة، المصنع مالته بتركيا، تمام. وبعدين انا اصلا اشتغلت في المصنع فصاروا التجار يراسلوني يشوفوني انا هناك، قلت لهم اخذوا من عندي جملة ببغداد وبالعراق بصورة عامة احسن لكم. المهم ال foundation مالتنا هو بالاصل تركي، بس احنا صنعنا عليه وضفنا له مواد بعد حتى يناسب جو العراق. انتم تعرفون جو العراق حار بالصيف ويصير ال foundation بيه ويحتاج له واقي شمس، يحتاج له مثبت، يحتاج له هاي الاشياء، فسويناه يعني حتى يفيد كل البنات، عدلنا عليه. زين، ونزلت فيها primer، نزلت فيها مبيض فوري. راح اشرح لكم على منتج بعدين اجيكم على المنتجات ال package الجديد اللي نزلته، منتج دبي. وشنو الهدايا اللي محضرتها البنات؟ طبعا انا سويت لهم عروض وخصومات للباكجات يدللون. تمام. هذا ال foundation ال MT، طبعا هو ال foundation بدرجتين، درجه للبشره البيضاء والحنطة على بياض، والدرجة الثانية للبشره الحنطة على سمراء او عندها تصبغات كلف نمش تاخذ الدرجة الثانية. هسه انا راح اجرب لكم على الدرجة الثانية، راح تشوفون التغطية مالته شلونها. هسه هذه ايدي وهذه الحمراء. تمام؟ حتى اراويكم. حلو لون الحمراء هذا. قدامي. راح اراويكم ال foundation ايش قد للتصبغات. انا من كل التعليقات والردود اللي تطلع عندي. راح اخذ ال beauty blender. بصورة عامة بنات اللي بشرتها دهنية وعندها تصبغات كلف وهاي الشغلات تخفيها، تستخدم beauty blender مو فرشه حتى يعطيها التغطية وال effect اللي هي تريده. طبطبة ال foundation. انا اذا بعرف الكاميرا شوفوا بنات شلون خفاها. انا استخدمت لكم ال foundation درجه ثانية لان انا دائما انصح بيها البنات اللي عندهم تصبغات والوان عميقة. شوفوا بعض اختفى الحمرة، اختفت. اي شيء الاينر كحلة تخلين يعني تستخدمين فوق ال foundation راح يختفي. تقدرون انتم تستخدموه للعرايس او عندكم مناسبة وقت طويل تخلوه full cover، او تردوه استخدام يومي. انا استخدمه يومي طبقه كلش خفيفة اظل وياي النهار كله، حتى اقدر اسوي لكم هذه التجربة على شغله راح اخلي لكم لون انه حتى تشوفون انه هو ما يتاثر بالمي والسيل. wow راح يكون عازل النقاط بينت عندكم صح؟ يعني اذا يصل حقي. شوفوا النقاط شلون عازله عن ال foundation. فهذه الدرجة الثانية اللي انا انصح بها البنات اللي بشرتهم بها هواي تصبغات، حتى اثار يخفي. زين، انا عندي هسه اكو عروسه عندي، هي خطيه ظهرها عبارة عن، ما اعرف، انا ما اعرف وش تسمونه انتم، كلف او هذا داء الليفه. اي عادي. ها. اي، حتى اكو بنات بتركيا عندهم تاتو، قاموا ياخذون من عندي، عندهم تاتو مثلا هنا او عندهم مناسبة او شيء يريدون يخفوه ما يبين يعني، ويخلون من عنده. وانا ناشره فيديوهات تركيه بالصفحه انه بنات وشم كله يخفي. ها تمام. يعني هسه سوينا هذا اللي يفيد اللي يخفي، رجعي راوينا اياه. اكو في درجه البشرة البيضاء والحنطة على بياض، والدرجة الثانية تمام. ال MT، صح؟ ال MT، اي MT منتج تركي، هذا بنات وكالتنا، يعني حتى بيشوفوه بالاسواق cosmetic كذا، هم ماخذين من عندنا، هو يعني بالاصل مالتي. تمام، حتى لو يشوفونه بالاسواق انه انت توزعين. هسه اذا بنات عندهم cosmetic، هسه اذا بنات عندهم cosmetic يردون، تقدرين اي عادي. تجهزينهم. جهزهم جملة. انت المنشأ الرئيسي. هواي مندوبات بنات على البيت يبيعون، لان انا حتى يعني حاميتهم بالسعر، لان انا اوزع مالتي، فاللي ياخذه من عندي حاميته بالسعر، انا مجبور هو يبيعها بالمفرد كذا بالجملة كذا، لان هو خطيه هم على باب الله يروج ويصرف اعلان ويصرف تمويل، والبنات نفس الحالة يعني. اي البنات يسالون شو اسمها، انا مثبتت لكم حسابها، كاتبه هياتني هي. اي زينة وزمرد. اي بنات اكو يوالم واكو ما يوالم، هي راح تقول لكم البشرة اللي يوالمها. يوالم البشرة الدهنية ويوالم البشرة الجافه، بس البشرة الجافه تستخدم قبله اما primer او مرطب، لان انتم تعرفون البشرة الجافه اي foundation تستخدمه لازم يكون اما ناشف اما يخطط اما كذا، فتستخدم beauty blender ومرطب او primer وكلش تمام، okay يصير عندها الموضوع. وبدرجتين تختار الدرجة اللي تناسب وجهها. هذا ال primer مالته. هو ال primer شنو؟ ال primer هي مادة نازله، هاي ال primer تحمي البشرة. من اريد اخلي انا هسه وجهي تعبان، اخلي primer، يلا اخلي ال foundation حتى يبقى البشرة الوجه محافظ، مو الا مالتي foundation، اي foundation اثنين تستخدمه full cover تستخدم قبله primer. يعني مثبت مكياج، مثبت مكياج؟ اي هو اكيد يثبت ال foundation، بس هو طبقه حماية للبشره من اي هذا ال primer مال ال foundation. حلو. كان MT ابد ما يتيه الاسم لانه ما عنده منتجات MT، بس ذني. حلو. هسه هذني بعد من منتجات MT المبيض الفوري. هذا اي هذا اخذت منه. هذا العروسة، البنية الطالبة، البنية المتزوجة تستخدمه للوجه، للجسم، للمناطق الحساسة، ما بي اي تاثير. انا عندي عروسه دزيتها لها، فهي عندها سمار تحت الابط، قلت لها صراحة انا ما مجربته واعرفه، جربي. فلما جربته قالت خاله يخبل يخبل على الجسم، ضيع السمار اللي بالابط لانه هي حفلة ترفع ايديها وهاي. قلت لها تمام. فهذا ايه، ومو بس انه هو مبيض فوري يبيض ومن تغسلين ايدك يروح، لا هو بيه مواد تفتيح معالجة. يعني هسه من تقرين اكو بالتركي واكو بالانجليزي نسوي، من تقرون ما بي هيدروليك وبي هواية مواد معالجة، بحيث انت بمرور ورا 10 ايام من الاستخدام راح تشوفين المنطقة اللي تستخدمين عليها يوميا بدات تفتح تبيض. اي قلت لك هذا شافته جربته العروس، وانا من قلت لها قالت لي كل الزين انه لبست يعني فستان مفتوح وارفع ايدي براحتي لانه ماكو سمار صار بالابط من هذا الابيض، هذا اللي دزيتي لي اياه ويا ال package. اي مفتوح من هناك اصلا نخلي طبقه كلش خفيفة احنا من عنده. بنيه سيلك اكو شيء حب الشباب، البنية عمرها 16 سنة. لا ها مو حب الشباب، اكو كريم كولاجين هو مرطب وعناية مغذي للبشره، هذا خليته. شوفوا اخلي قليله راح تعطيني تغطيه كلش هواية، بحيث انتم خلوا شوية شوية. شوفوا كومة صار واني خليت شوية. هذه اللي بشرتها جافة مثلا جسمها، وتصير اكو بنات شوية بشرتهم جافة او بيها خشونة. ترطبها البشرة شوية من تطلع من الحمام مثلا وتستخدمه. هذا يبقى نهار كامل. يبقى نهار كامل. باعوا، شوفوا. يرطب. بياضه كلش حلو، البياض مالته يبقى نهار كامل من حد ما تغسله وتباوع ايديها بيها بياض. او جسم الوجه هم عادي يعني ما بيه اي مشكله. حساسية الوردية، اي حساسية الوردية. ايش بيها؟ يسألونك. إيه، ما هذا باعوا، هذا المنتج ما بيه اثار جانبيه، انتم تقدرون تستخدموه بكل وقت، حتى للوجه تقدرون تستخدموه، مثلا تخليه بالبيت مغربية يومية لليل او تباتين بيه وتغسليه الصبح تشوفين وجهك ابيض يلمع. هذا يفيدك برمضان، الموظفات يفيدك برمضان، حط لنا بالليل وطلعن الصبح. تغسلين وجهك تطلعين بيه للدوام، تطلعين. اصلا انا هسه يسالوني، اكو يدخلوا لي، حتى للرجال طبعا يستخدم بالليل، يقولوا لي ولد يسالون يقولون احنا نريد شيء البشره، انطيهم package اللي هو كريم الكولاجين وهذا، اقول لهم هذا استخدموه بالليل وهذا استخدموه بالنهار، يعطيهم وجه كلش حلوه، لمعة بالوجه وعناية وبياض. اني ما اقرا، بس انا احكي لكم. باعوا بنات، ها يسالون على الاسعار، ال foundation سعره 15، ال primer سعره 10، والمبيض الفوري سعره 15. زين، هذا حتى للي ياخذ لل cosmetic نفس الاسعار هاي لو؟ طبعا لا، اهل ال cosmetic هاي اسعارهم جملة واحدة، تختلف الاسعار مالتهم. تمام، يعني الجملة تتساهلين بيها. بالضبط، اكيد. لا، هو اسعار احنا خلينا واحد تختلف عن الاسعار مالتنا يعني. تمام، اي. هاي بالنسبة للمنتجات التركية ومنتجات الميك اب نقول. نزلت package جديد اللي دزيت لكم عنده. العناية بالقدم. بالقدم. و package و package الانوثه. ليش ابلش لكم؟ قولوا لي وين ليش؟ بلشي لهم بالانوثه. بنات سووا شيرات، بنات سووا شيراتكم، حتى اللي تسوي شيرات تدخل على زينة وتراويها الشيرات اللي دزتهن حتى تفوزها، لان الهدايا راح تطلع من زينة. اي. يجرب منتجاتي. حتى ما تقول لهم زهراء شنو رايها بالمنتجات. اي. راح اجرب، حبلش لكم package الانوثة اللي هو سويت زيت مساج، هذا طبعا المنتج مالتنا اماراتي. زيت مساج اكو بالفراوله والورد واكو بالليمون والورد. انا اخذت ابو الفراوله والورد. هن فيهم طيبة عطور، بس حسب بعد ما يحب. وسوينا مخمريه، بنات المخمريه عطرها ما احكي لكم، يعني هو مسك مال السعودية، ال sweet مال تركيا، يعني هو سر المهنة، بس العطر مالته يوم كامل حطيه على اماكن لبط بس مال جسم مو مال شعر، من ما تمشي راح يقولوا هاي شخاله، وانصحكم استعملوه بالبيت لان العطر مالته فواحه كلش طيب، وشي يعني sweet كاكاو شغلات يعني عطورها. اللي تريد تستفسر اكثر تدخل للبيت تسال البنات. اي شيء بنات انتم دخلوا على زينة، هاي انا مثبتت لكم الحساب، وسالوها استفسروا منها اي شيء تردون. هذا زيت مساج، شوفوا ورد وليمون واكو فراوله وليمون وياه يجي المخمريه مالته. هذول انا اصلا سويت عليهم عرض، نزلت ذاك اليوم، هسه هم ارجع العرض على مدن زهراء. حبيبتي. ذكري الاسعار جاي تعبر لكم تذكرها لكم. بنات اثنينهم ويا التوصيل 17 سعرهم. ويا التوصيل؟ ويا التوصيل 17. والله زين. تدرين يعني احنا التوصيل 8000 ياخذون الشركة. يعني والله الشركات التوصيل جاي تاخذ 8000 6000، اي يعني 18، يعني ب10 هذا الاثنين. والله زين. 18 اني سويته ويا التوصيل، هذا العرض لون زهراء. حلو، عاشت ايدك. اي بنات خذوه وجربوه، خصوصا جايكم الصيف، رمضان هم ما تقدرين تخلين عطر او شيء تطلعين، فهاي تخلينها من الليل تبقى ثباته. كله عطر، كله عطر يظل الجسم. طبعا المخمريه نسميها يعني مناطق الجسم عادي. اي، تقدر تخليها امنه، انه تخليها لمناطق الجسم، حلو. امنه امنه، اي. حلو. امنه امنه. هسه عندنا package مال القدم، بس شنو ال package هذا؟ ال package ده يختلف عن باقي الباكجات. اي، عاشت ايدكم، اي. الاملاح، بنات، كلنا نعرف انه هو الاملاح زينة للجسم وللقدم، هذا معلومة كلنا نعرفها، بس الجديد اللي دخلته اني انه الاملاح مالتي سويت بيها اعشاب فواره، بيها عطر ولون. يكتبون؟ اي، جاي يكتبون لك، يقولون زين الاسعار. هي اصلا تساعد على ازالة السموم، وهذه الاملاح بها مواد مالتنا، بحيث انه اللي خاصة الرجال مثلا اللي عنده تشققات بالقدم، القدم مالته خشنه، الموظفات، هذه 10 دقائق بالمي الرجلين تغسلي تجنن. هذه التشققات وهذا كله اول شيء كعلاج تستخدم، وبعدين هي تزيل الجلد الميت، تساعد على ازالة الجلد الميت بسهوله. شوفوا شنو راح اسوي لكم بيها. هاي بعد لا تشرشف، راح ياخذ رجلك تسحل الشرشف وياها، ولا ابد تصير رجلك ناعمة وتتزلق تزلق. اكو بنات سالوا سؤال مهم، قالوا لك احنا بإيران ونريد نطلب، عندك توصيل؟ ايران لا. ما الا اذا عندكم احد. اذا عندكم احد بالعراق يطلب لكم وياخذه يدز لكم. انتم شلون حتشوفون هسه؟ لا، انا هسه راح إيه. عليكم. ناس، شوفوا هسه هذه الكاسه مال مي اللي انتم ممكن يعني شيراتكم. تستخدمون. بنات، شيرات شيرات، الله يخليكم. هاي الاملاح الفواره مالتنا، شوفوا هي ورد واعشاب، ما اعرف اذا الصورة واضحه. واضحه. باعوا، شوفوا، باع الفوره مالتها. ده تبقبق على قولة اهل بغداد، ده تبقبق عيني. وهاي انا خليت كمية كلش شويه، يعني اذا اخلي شوية راح تفور تصعد لي فوق، شوفوا. وعليكم السلام والرحمه، هلا وكل الهلا بيكم. حلو، هذا اللي تنقع بيه رجليها. باعوا بنات، شوفوا بس باعوا. عيني دا يبقبق. هذا كلش زين للقدم، يعني طول 10 دقائق اللي انت القدم بالمي بيها هي تتعالج وتساعد على ازالة الجلد الميت. بنات الفيس، انتم باكر راح تصعد وياكم زينة وراح تحكي لكم كل اللي هنا، راح تحكي وهم راح تسوي لكم يعني هدايا للي يشتركون، للي يسوون متابعه، للي ما اعرف بعد انا هي يما وقت. اكيد، فتجي الاملاح الفواره بالاعشاب ويجي وياها مقشر، المقشر سويناه اكو باللافندر واكو بالنعناع، طبعا مو بس لون واقول لكم لافندر واقول لكم نعناع، الريحة مالته، واذا بنيه وصلها المقشر ومال ريحه نفس كانه fresh مسويه واصلي، ترجعه، ارجع له، ترجعه وارجع له توسه، العطر مالته كلش قوي، ان كان لافندر اتمنى لكم تشتمون زين، وان كان نعناع. ويجي هذا المقشر للجسم وللايد وللقدم عادي تستخدميه. هذا الكالوس ازالة الجلد الميت، هذا الكالوس طبعا بس تخلوه على القدم او على الايد، تبقوه دقائق تولون، بعدين تسووه بالفرشه او بالليفه اللي هي هاي الفرشة، هاي هديه ويا ال package. هذه حتى داير مداير الاظافر يستخدموها بديكير ومانيكير، شلون يزيلون الجلد الميت، اللحم داير مداير الاظافر بهذا الكالوس، هذا اللي ما حد يحكي عليه. انا وفرت لكم اياه علبة كبيرة. تقول لك ال package الكامل ايش قد سعره؟ بنات، ال package الكامل سويت عليه عرض، صار ويا التوصيل 29. شنو شنو؟ ها، انا اقول لك شنو هسه، هذا ال package اللي هو يتكون من املاح ومقشر وكالوس، هاي ثلاث قطع، وياها الكريم الكولاجين، هذا يستخدم للوجه وللجسم، وياها ملون القدم، مورد القدم. حلو. يعني كم قطعه؟ خمسة. صاروا خمس قطع، والفرشه الثالثة المجانية الهديه. هسه هم اعطيكم صوره له. بنات، ادخلوا على حسابها وحجزوا، مو لا تكتبون حجز، ادخلوا على الحساب. بنات، ادخلوا على الحساب واللي تريدوه. بحاول ال package حتى تاخذوا له صوره لا تردون. شوفوا هذا ال package بنات. حلو، اي. شوية نزليها بعد الصورة. شوية نزلي الصورة بعد شوية نزليها. هذا كله القدم، شوفوا هذا. اي تمام. يبدي منه هاي الاملاح، هاي المقشر، هاي الكالوس، هذا المورد، هاي كريم الكولاجين، وهاي الفرشة. ست قطع ويا الفرشة. اي هاي بنات اللي تريد تاخذ لها screen وتدخل على حسابهم زينة وزمرد. شلون نحجز؟ جاي اقول لكم انا مثبته، شوفوا التثبيت التعليق، دخلوا عليه وسووا وطلبوا منها. زين هذا اللي الموجودات، حمر، مكياج، ما مكياج. هو اني لا ما حمر جبناه فترة وخليناه بال cosmetic، عندنا cosmetic بالسيديه هم. اسيتون سويت لكم لسهوله الاستخدام. الاسيتون دائما اكو تجيبوه بقبغ وتفتحوه ونخليه بالكلينكس بين ما ينسع صبغ طاير. اي طاير. اي الاسيتون سويناه هيك عملي. بخاخ. اول شيء من تفتحي تستخدميه يبقى محافظ على الكمية مالته. بنات هذا 100 مل وبس تبخين بخه هيك وتمسحي. حلو. وحتى سعره مناسب، نفس الحجم مال مورد القدم. مورد القدم اي. مورد هذا قدم يعني زين، وهذا اسيتون. تمام. يقولون شنو اسم المحل بالسيديه؟ تقدرين تعطين اسم؟ زمرد. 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 وين العنوان؟ بالسيديه، الشارع التجاري. الشارع التجاري زمرد. بنات انت كل شيء ما شفته، امهات الفيس انت وصرت مثل الاطرش بالزفه. روح سد الباب، صوت، سد الباب ماما، اخوك يلعب مثل الاطرش بالزفه. عمي روح انا الزمرد بالسيديه، طلع هناك تلقينا هناك. تفضل الموضوع. اني التوصيل سويت لكم ال package هذا ب 17 ويا التوصيل، سويت لكم package القدم 29 ويا التوصيل. حلو. وسويت لكم هذا ال package اللي تريد بس المخمريه، هذه المخمريه حجم او هذه ويا كريم الكولاجين. صاروا 15. اي حلو. كريم الكولاجين المخمريه ويا التوصيل 15. بس اللي تريد مثلا اكثر من package لا اقلل لها، يقل السعر. تمام. ال package لها من السعر. اي حلو. زين انطينا كلمة نصحي بيها البنات، كأنت سيده اعمال، دخلتي بمشروع، انه اسستي شركة، شنو اللي تقدرين تعطينا البنات اللي يستوون باديات بالمشاريع الصغيرة اللي تريد تحفيز من عندك؟ wow بنات، ابد لا تقولون ما حنقدر، ماكو شيء اسمه ما نقدر، والله العظيم. يعني انا بمرور الايام ان شاء الله راح تعرفون هواي اشياء عني، تمام؟ لان انا كنت موجودة بالشركة وصار 3 سنوات ال brand مالتي موجود، بس انا ما كنت اظهر بال social media. هسه بجديد ليش اظهر؟ راح تعرفون هواي تفاصيل عني، تمام؟ راح تستغربون انه هاي البنوته شلون قدرت توصل لهذا الشغل وتصير وتكون وتحقق وتاسس هذا. يعني اي وحده هسه عندها بيت وتبلش تستوها بالشغل مالتها راح تواجه صعوبة، الناس راح تثق بالمنتجات مالتها، حتشوف اسعارها ممكن غالية، راح تشكك بمنتجاتها، حتشكك بامانتها، وهواي راح تواجه شغلات. انت خلي عندك ايمان برب العالمين وقولي انا اريد اصير، انا اريد احقق شغل. شوفوا انا بالبداية يعني قبل سنين اصلا انا كنت اشتغل ويا خالي، اغلبكم يعرف شركة درب الشمس اللي عندها فرع بالشارجه، فرع بالكراده، كذا. كنت اشتغل وياهم لحد ما من استقريت بتركيا حبيت اني يعني اجيب منتجات الي، وبلشت بالمنتجات اللي انت بالبداية تعرفون انتم هنا المكياج كلش هواية بالعراق وصعب. الحمد لله والشكر بلشت لحد ما وصلت مرحلة انا نزلت هسه براندات جديدة، وطبعا عندي براندات بعد شهر ونص توصل. هذه انتم خلوا عندكم ثقة برب العالمين وبنفسكم، ودائما حاولوا انه تستعينون بالبنات اللي يدعموكم. مو عيب انت تطبين على زهراء، تطبين على فلانه، تطبين على فلانه، اريد تدعموني، اريد تنشروا لي، اريد كذا. هيك تصيرون، هيك تنجحون. يعني كل بنيه عندها ظروف، كل بنيه مرت باشياء كثيرة بحياتها وما زالت تمر وتريد تكون شيء. فانصحك انه انت ابدا تستسلمين. الحياة كلها صعوبات، ماكو احد عنده حياة سهلة. انا ذاك اليوم بالانستغرام كانوا يكتبون لي البنات انت قضيتها كلها سفر. انا صح اسافر وايد، بس انا اسافر شغل، يعني ما سافرت اتونس وكذا. ما تعرفين شيء شلون عايشه، نيالك مدلله، هواي سوالف. الحمد لله والشكر، احسن من غيري وغيري احسن من عندي، بس انا عندي شيء، انا عندي هدف، عندي مسؤوليه، عندي التزام، واني لازم اوصل. انا ما عندي حل. شايفين واحد يقول لك انت لازم تسوي هذا الشيء او لازم تسوي هذا الشيء، فانت لازم تسوي، ما عندك خيارات. انت دائما خلي نفسك انه تقولين لو اشتغل لو اني ابقى بالواقع اللي انا فيه، فراح تختارين انت تشتغلين. بعد هو انت رب العالمين يسهل لك الشغل شلون ما تكونين. واني هاي قدام ام زهراء، ابد ما في يوم بنات دخلوا لي يعني كشغل، كانشر لهم، ككذا، وما زلت وابقى واوعدكم انه انا وياكم قد ما اقدر اني ادعم البنات من قبل واستمر وياكم. انا كلش احب البنية اللي تشتغل جد، يعني احس انه هي تنجز، ايش قد ما يكون في شيء بسيط بس هي تسوي انجاز، لان هي قابليتها يعني. اي بنات، بس خلوا ببالكم من تشوفوني او تشوفون زينه، اكو بنات انه المجتمع او المكان او البيئة اللي عايشه بيها ما تقدر، لا تقدر تطلع على ال social media ولا تقدر تشتغل. هي مو معناها انه خلص هاي هذول يقدرون يطلعون على ال social media. تقدرين ببيتك تشتغلين خياطه، تشتغلين وانت بالبيت. اي اطلع على ال social media، انا مش اطلع على ال social media، انا هسه قمت اطلع. انا صار 3 سنوات بهذا المجال انا ما اطلع على ال social media، بس قدرت اشتغل. يعني انت تشتغلي بالبيت. يعني حتى من كنت بالشركة مثلا هي خالي وهاي، مرات فترة جي داوم، فترة تلف بالبيت اشتغل على الانترنت. يعني اغلبنا عوائلنا محافظه، اغلبنا ما يقبلون بال social media بالكذا، بس انا بحكم انه انا صرت مجبوره، يعني انا عندي فرع بالتركيا وعندي فرع هنا، فصار انا لازم اكون موجودة وياكم. البنات يعرفوني، يعرفون هاي من هي البنيه، هاي المنتجات باسم زمرده او زينة منو صاحبتها، حتى يكونون عندهم ثقة بي. فانا انجبرت انه، وهذا الشيء بالعكس، انا يعني هسه اهلي من يشوفون البث فخورين بي، لان انا حققت انجاز، انا سويت شيء حلو. حتى بسفرتي اللي شفتونا بها انا وفاطمه، احنا لبس مستور. وين البنية اللي تريد تشتغل وتريد تعيش وتريد تكون اسمها، تحترم نفسها، تحترم اهلها، هذا الشيء يخلي الاهل فخورين بيك. لا تقولي لي اهلي شوي يقبلون، بس من يشوفوك انت قدرتي توصلين للمكانه اللي صدق هم يفتخرون بيك فيها، ذاك الوقت راح يدوج، راح يسندوك، راح يشوفوك انت قد الثقة اللي طوك اياها يعني. بس ما تقولي لي ها كذا هيك، كل اهلنا ما يقبلون على هواي اشياء. قلت لكم هاي 3 سنوات انا ما طالعه على ال social media، دخلوا على الصفحة مال الشركة وشوفوا كل البلوجرات ويعلنون البلوجرات. هسه لا، صرت اني ابين، واني بعد ما اسست اساس ثابت وقوي. وهوايه بنات ترى الخياطه، هواية اكو بنات خياطات هسه قاموا يطلعن او بقوا مستمرين، هم بس يعلنون عن منتجاتهم او يسوون مثلا اكل بالبيت. هون زهراء انت يعني اعرف عندي بهذا الموضوع، لان انت صار لك فترة اصلا من طالعه، وهوايه بنات يعني مروا عليك وتشوفي انت تساعديهم. اي شوف الصوت، عجبتني المخمريه، يا ريت اقدر اجيبها. ان شاء الله تقدرين تجيبينها وسعرها كلش مناسب، تقدرون تشترونها اسعارها كلش مناسبه. كل تقدر تشتريها يعني. ما نزلت في brand كلش غالي على مود لا يصير انه ها شلون ها كذا، يعني وياكم خليت. اي هسه بنات اي شيء تردون تدخلون على زينة وزمرد، انا ضفت لكم هنا. تقدرين زينة هسه اذا ما عندك شيء تنزلين وتنزلين لنا الرابط، تذبين لنا الرابط هنا بالتعليقات، خلي اثبت لك الرابط. تمام حبيبتي ام زهراء، تسلمين. قلبي آية الرزق، آية الرزق يا ربي، وإن شاء الله إن شاء الله يا ربي التوفيق وأعلى المراتب، يرزقك يوفقك يخلي لك كل أحباب قلبك إن شاء الله، وهسه إن شاء الله يتابعونك. تسلمين حبيبتي. حبيبة قلبي، قالت لكم بالسيدية، قالت لكم محل بالسيدية بالشارع التجاري بنات. راح أنزل لكم العنوان. يلا دزي لي إياه خلي أنزل. تمام. هلا ولا قول تنكش ويا بعد البيت والقش، وهلا بيهن وصاغ الصايغ تراكيهن، منورات حبايب قلبي. حبيت شوية تقول انا بالسيديه راح اروح اجيب من منتجاتك، يا ربي آية الرزق الك والها. طبعا حبينا نغير جو شوية، كل فترة كل اسبوع كل 10 ايام اصعد لكم بنيه صاحبه شركة قدرت انه توصل للمكان، قدرت انه تشتغل، قدرت انه يعني تتعب على نفسها، لحد ما وصلت للمكانه اللي هي تريده. اكو هواي يشتغلن بس هن مو تدافع لهن، يشتغلن اريد اطلع، اريد اسافر، اريد امشي. او اكو هواي نسوان تقول لا والله انا اريد اشتغل على مود على باب الله، انا اكسب لقمتي وعيشتي. علي الدفان يا بعد روح روحك، علي العمية فدوة طولك. جا هسه يا بعد روحي، هسه لا نقدر نقول لك ربي يخلي الوادم كلها عايشه، ولا نقدر نقول لك اله ياخذ الوادم وتكيف. هسه احنا ما عرفناك تفرح بالوادم تموت. كانت اخويا مثل البزونه تدعي على اهلها بالعمى. شا هسه احنا هنا وياكم علي العمية. شا علي العمية ايش عندنا بعد طول طولك؟ شو هي اسم الله الرحمن، هاي السنة صايرة تكرف بالوادم، ما يحتاج لك دعاية. الله وكيلك محمد كفيلك، ولا يحتاج لك دعاية. الوادم صارت تموت بالدرازن. دخيلك ربي خال نريد الستر من الله، والعوافيه نريدها من الله، ولو هاي السالفة ما تفيدك يا بعد طولي. نقول الستر والعوافيه ما تفيدك، تريدنا نتمرض ونموت. هسه انت غير من تقول علي العميه، غير تطينا يعني الميت بيش الدفنه، ايش كثر فلوس الدفنه، شنو تسوي للميت، غير تكون متميز عن جماعتك. شا هسانه غير اعرف حتى وصي وصيتي. اعطيني زوزه كلينس اليوم بسرعة على باب الله مزارع بعد قلبي، بعد روحي فدوى لقلبك يا بعد طولي. ايتك وحده على اياك رزق، تقول لك اريد قطعه ارض. يلا هسه غير تعطينا الاسعار. كانت قبل يا بعد روح، هاي مثل اهل امي، اهل امي لا البصيبع، اهل امي لا البصيبع دفانه، ثلاث ارباعهم تجار وربعهم دفانه، مدري ثلاث ارباعهم دفانه وربعهم تجار. زين هذا بنادم ما يخلص منه، لا العدل يخلص منه ولا الميت يخلص منه. العدل يشترون منه، العدل يشتري منه، والميت يدفنونه، ماخذين من العدل وماخذين من الميت. بس اسمع لاني يشرح شغله، غير تشرح لنا، غير تقول قطعه الارض بيش، هسه الثلاث مترات بيش تبيعونها، الدفنه ايش قد تاخذ منه، غير تسولف لنا. كانت هيك قبل ب 250 القبر وبيها مجال ولش سهلة يا خي دخيلك ربي. يمك الشبره لا خاله، يمه بعدني عمر طويل ان شاء الله انا وعائلتي. يم اطلع من دار. يمه حصلت عائلتي بسم الله، وحصلت متابعيني باسم الرحمن، والهي يكفيهم شر المرض، والهي يكفيهم شر الموت، والهي يكفيهم شر الحزن. يمه رب اريد قطعه عن النهر عن العميه. اجتك يلا اجتك وحده. يا اخويا ندري بك على باب الله، انت ما يحتاج اعلان يا بعد طولي. هو وين يروح منك؟ هو الميت جايك جايك، ما يروح منك. اين المفر؟ ماكو مفر. بعد اختك انت الوادم جايتك جايتك، بيها وبلياها جايتك، الى ما يجيك اليوم يجيك باكر، الى ما يجيك باكر يجيك بعد شهر، الى ما يجيك بعد شهر يجيك بعد سنة. هو جايك جايك خويا. ابد نام وحط ببطنك رقيه، ابد لا تهتم، جايك جايك. وين يروح؟ وين يروح؟ مكرم السامع، مكرم السامع. حصرة الكلب بالجامع. شلون الكلب من يحصرونه بالجامع ويطوحون له فار، ما يخلونه خواصره كلها منا ومنا تتكسر خواصره. هو احنا اول وتالي حصرتنا حصرة الكلب بالجامع. جايينك جايينك يا بعد اختك. بالله الدفان صدق يسوي اعلان، والله ما يحتاج. هسه الدفان هم يحتاج اعلان. يمه رحيم يا يمه، يمه دخيلك ربي، يمه برد شرك، برد شرك يمه، برد شرك ان شاء الله. يمه يمه ان شاء الله ما شوفنا الا كل واحد يصير عمره 80 سنة، 85 سنة، الا الله ياخذ امانته. ايش قد جنازاتي والله بويا. والله خوش عمي، هم عندك وقت تتابع البث علي العمي؟ هم عندك وقت تتابع البث من الحوي؟ حوي الله 250,000. كم الله عليك، كم واحد تدفن باليوم بالله؟ يلا قل لنا، يلا كم واحد تدفن باليوم؟ والله ما نحسدك، والله ما نحسدك، ولا هي رزقك. بيش القطعة والدفنه؟ يلا يوك. رد السلام زهوري بعد روح ابويا طفر. سمع نسأله ام زهوري صوتك متغير كأنك ثرمه، ايش ما ادريني. عوف ام زهراء لون دفنك ابو صيبع. كان انا عندي خوالي يدفنوني لا متت خوي، بس لا دفنت كرتب، لا دفنت كرتب، لا ما لي حاجة بخوالي بعد. لا دفنتك مرتبه يمك خويا يمك. هلا والله. تقول لنا شو تسوي معود؟ نروح خاطر الله عندنا جان. اي ام زهراء يوم على يوم تصيرين احلى يا بعد عيوني فدوى القلب. يوم 10 لا خطيه، لا لو عنده 10 ملايين باليوم ما يجي يمكن، لا خطيه، لا هو لو يقبض باليوم 10 ملايين كان ما اجى للبث هنا وظل يعرض خدمات الرجال. بس يجوز شوية السوق هابط هالايام، الوادم تاخذ مكملات من ام زهراء. هو انا وياك ما نتراهم. ام زهوره اريد اتزوج. شنو يا اخوي ايش قالوا لك علينا؟ ها بعد طولي ايش قالوا لك علي؟ كانت تريد تتزوج، يعني مثلا شو نسوي لك؟ ترى انا وياك ما نتراهم، انا وياك الفارة والبزون. انت تريد تودي تموت الوادم وانا اطلي الوادم دوا حتى ما تموت. كان انا وياك المفروض نصير الفارة والبزون. هسه غير سيلنك البنات قال لك القطعة بيش طفر بويا الرجال، بويا طفر الرجال من كان ضحكتيني كنت ضايجه خي علي من. هلا ولا قول تنكش ويا بعد البيت والقش. اجت جنازه يجوز خابروه، صدق يجوز خابروه، قال له اخويا تعال ان شاء الله ينقطع رزق كل دفان الرزق على دفن الناس. شاش يسوي الرجال؟ ما جاي يحصل مرة. ليش يا بعد خالتك؟ ليش ما تحصل مرة؟ ليش يا بعد طول طولك؟ هاي النسوان ايش كثرها؟ شا هو الزين الوادم ترى تتخطبه، خلي بالك ترى هو الزلمة المعدل والزين الوادم تتخطبه. الوادم هو هي المرة تجي تقول له انا مطيتك بنتي، الرجال يجي يقول له انا مطيك بنتي المعدل والزين. لكن الطقطوقي وين ما يطلب وين ما يروح ما حد يعطيه. شنو محتواك؟ محتواي الدفان يجي يعلن يمي، محتواي اللي يريد يعرس يجي يعلن يمي، محتواي تريد كشافه تجي هنا تدور كشافه، وتريد تكشف للوادم تجي هنا يمي وتكشف للوادم. ايه هذا محتواي. ايش عندهم المحتوى؟ شنو محتواي؟ هسه انا عايفه شغلي وعايفه بيتي وقاعدة هنا. يلا سلامتك ام زاوره. اي والله فلاونزا بس خذت دواء والله استوني. غير سالنا بيش القطعة كم ميت تدفن باليوم ما جاوبنا. هلا اليوم كله بالياباني كتبوا لنا شنو الفيلم اليوم؟ لحد تدوس على الكتابة اليابانية دير بالكم. والله الشغل تعبان مو مثل قبل يا اخويا. يا اخويا نزلت منتجات، نزلت لهن ستروم، نزلت لهن مال مفاصل، خليتن كلش على من مفاولين بهالليل بالدفن. خي كنا نموت، كنا نموت. هو اكو واحد ما يموت؟ كنا نموت، كنا على هذا الطريق والله العظيم. لو اقول كان سالفة كذبني. قعدت الصبح قلت له ابو زهراء حلمت حلم، قال حلم خير. قلت له البارحة افتر بالجنة، قال ردي نامي. قلت له شبيك؟ قال عمي ردي نامي يردون يحضرون بثك. ايه ادري. احلام وتعلن للدفان. اي والله هو هذا حظ تاليتي. اي والله قال لي ردي نامي. قلت له ليش؟ شنو يطبون الجنة احسن مني؟ ليش خويا ليش؟ قلت له تدري البارحة انا افتر بالجنة؟ قال ايش ما ادري الجنة. قلت له مبينة من الشجار، ومبينه من النهار، ومبينه من اللواوين الموجودة. هنا وين الدفان؟ شنو سالفة الدفان؟ ماكو شي خير والله. قال لي ردي نامي. قلت يا انت ما تشجع الناس على الابداع ابد. كنا امن خويا امن، كنا نموت وكنا انت تدفن. امن. اختفى عن العم يا مو سالناها اسئلة. السخونه مثر عليك. شلون صعد الدفان ام زاوري؟ خلينا نشوف عروضه. يلا اخويا تصعد وياي؟ يلا وينك؟ وينك؟ خلينا اشوف وينك. يلا اخويا. تعال تصعد وياي تعلن خدماتك للعالم. يلا وينك خويا؟ المعلمات اللي مقضياتها عرك بالمدارس على اتفه الاشياء. قلبيتك حلوة حبيبه قلبي. جابوا عليك والعب رياضة. هاي شنهي؟ مزاوري جاوبين عليك العباس. قولي حبيبتي راسلتك ردي، قولي حبايبي. انه بيتنا كروه تعبانة تقول انا خطابه تعالوا يمي. يا الحمد لله يا هلا وكل اريد تفسير احلام. اقول ان انا هسه قلت له، هو انا هسه قلت له ابو زهراء، قلت له حلمت بالجنة، قال ردي نامي. قلت له شنو؟ اكمل ادور عليك وينك؟ الحجية اليوم سكتة امي مايا راحت يم قرايبه تقول لي انت تنعين ونواعيك تخوف. شلونك خالتي بعد لوني؟ انت نعستي خاله؟ لا والله. وين القى صابونه التبييض الامريكية واللي بامريكا شنو اسمها؟ بال CVS حبيبتي فديت سوالفك، انا من الموصل. دا احكي هيك ما تجاوبين على تعليقي. مزهور يسوي لنا عروض على منتجاتك، شنو تردين؟ تعال يلا يلا شنو تردين؟ هو سوى تاكل علي العمياء وخلنا نسأله. شنو تردين حبيبتي؟ تردين غسول CeraVe؟ تردين مرطب الايدين والوجه ال CeraVe؟ شنو تردين؟ يلا قولي لي شنو تردين؟ تردين B12؟ شنو تردين؟ تردين فيتامين C؟ شنو تردين؟ قولي لي. ليش جاي صوتك يدخل؟ والله ايش ما ادري. هي ظلت على صوتي. لا مو العسولة راحت، لا هنا راحت ببغداد. مزهورة شنو تشتغلين؟ حبيبتي انا الشيف صاحبة مطعم رداد جريل بامريكا. حرامات امك ما موجودة. اي مرطب CeraVe ايش قد سعره؟ 30,000. كان 37 خليت لكم اياه 30، والغسول خليت لكم اياه 30. علبة الزرقاء ممكن صورته ناشرين منتج خلص ابو 200 حبة خلص. حبوب المفاصل ابو 200 حبة سلمى بهدي بعد روحي قلبي ودقاته خلاص خلاص حبايبي حبايب قلبي خلاص. الحاجة من انزلها تخلص ما تبقى. يعني نوبات بنات اذا باوعتوا لل story ولقيتوه انتم كاتبين تسالون ولقيتوه محذوف اعتبروا انه هاي المادة خلصت، فانا قبل احذفها. بس يقولوا لي الادمونات ام زهراء نفذت الكمية اشيلها من ال story ما اخليها. مغنيسيوم موجود. امي راحت القرايبه زيت رقيه موجود هنا هنا وهنا. يمتى ترجعين لامريكا؟ هلا يا مسرح ما اجيب المسرح ابد، لا حد توصيني وتقول لي ام زهراء مسرح اسنانك هم يصلن عليك. والله خي عينك بحافرك وانت اللي داهرك. تعال خل احضر هذا ابو شو اسمه، خل احضر هذا block اللي حاط. اي يعني الطبخين بالمطعم هم ورين عود طبخك شنو؟ ادخلي على حسابي مال المطعم. المطعم بيه حساب اسمه رداد جريل، كتبي بالانجليزي رداد جريل يطلع لك صورة جوزي ورسم عليها شبقة. يا هاي يدي بالله تطلع عليها من هاي. اي وتلقين بيه كل الطبخات، شو الخرفان، التبسي، الباچة، الزبيدي، كل الطبخات اللي اطبخها منزلتها بحسابي مال المطعم مالي. اريد فيتامين D، فيتامين D وفيتامين D 3 وفيتامين C وكل المكملات جايبتن لك. شلونك بعد لوني؟ اي خاله حضر كل واحدة حاقده. لا خيه بس ما اعرف يردون يحضرون البث اللي ينزلون. خلص رمضان. لا خيه شغل عندي ما اقدر، عندي شغل. هنا خلينا نشوف وجهك بدون فلتر بلا غسول مبين بيتن على مود نجيبه. والله حبيبتي وجهي ما بي فلتر يا بعد روحي. هات هذا وجهي، وين الفلتر؟ وين الهاي؟ وين هذا وجهي؟ خيل. ما مخليه فلتر يا بعد طول طولك. بس تليفوني هذا يجوز لنا 15. تعالي دخل على الفيسبوك وتلقيني الوحيدة انا اللي ما اخلي فلاتر. على فكره، كلش حلوة القلابيه ملبوس الهنا. بعد روحي فدوى لقلبك حبيبتي، هاي مال طلعه، هاي تقدرين تطلعين بيها برمضان وهبي الساعات، هاي تقدرين تطلعين بيها حتى برمضان، تلبسين وياها حذاء عالي، كعب عالي عيني، وشنطه وتبين. اي بعد روحي، يرحمكن يا بعد عيوني. يما نشلت من ورا مزارة، شنو العطسه لاحتك؟ انت بالحقيقة مبينة اصغر، شفتك بالسندباد حبيبه قلبي. حلوة القلابيه برمضان وبقعدات رمضاني. طبعا ما ادري لان ولا شامة بيك، فقلت ما معقوله. ما ادري لين ولا شامه. شامة شنو بيه شامة انا خيي؟ والله تطلعين على طبيعتك. عمي اطلع على طبيعتي انا، شنو صدق تحجين؟ دخيلك ربي، على من اريد اشوف، على من اخلي فلتر؟ ليش يعني ليش اخلي فلتر؟ بس قل لي الفلتر مال مثقفين. بعد روحي عافيك. اليوم فاتحة live من وقت، ايش عجب؟ اي والله انت بصراويه، انا سماوت لي وجهك حلو احمر. اي خيه، هاي ماكم نحو من اخلي حمرة، اخذ شوية من الحمرة اخليها بخدودي، وشوية هنا ارد، شوية على خشمي، شوية بقصتي، شوية هنا. هاي سوالفنا احنا امهات قبل، يصير وجهي كله حمر. تخبلين، معليش باللي يحجون. بعد روحي خاله، نجحت، الف مبروك حبيبتي. مزهوري وين ما وين، عراق بامريكا؟ لا خي، بالعراق. حلو جمالك يا الجمالك سمري، تعجبني ثقتك بنفسك. حبي روحك، حبي روحك بشكلك، بكل تكوينك، بكل طبعك، بكل اخلاقك. حبي روحك، اذا حبيتي روحك راح تحبين الناس كلها، راح تكون ثقتك قوية بنفسك، لا حد ما حد هيك يهزك. بالسماوة يا عشيرة أنا العبساوية أنا. حلوة بالقرآن. شو خشن صوتك، أنا أحبك تدرين؟ لا لا خي، أدري بيك كانت تحبني وأدري بيك أنت تعشقني. كان شو وجهك بالفيس مو هيك؟ قلت لك أعتقد إنارة التليفون تختلف. رجعنا على الفيس وانت تشوف وجهي نفس ما هو. اريد ابوس خدودك بعد طولي. احب السماء ولين انت بيها ونخل السماء وش يقول؟ اي اليوم والله خطيه للبنيه صاحبه شركة زينة وزمرد، هي قالت لي مزارع راح ابقى بالشركة مالتي بس على مود الصعديني، على مود البنات يشوفون انه انا نزلت هاي المنتجات، انا صاحبه الشركة واريد البنات يدعموني، اريد البنات يعرفون انه انا ابيع جملة حتى للكوزمتيكات الكل شيء. فلهالسبب انه انا بثيت لكم اليوم من وقت. هنا يا من كنا وكنت جينا ووقفنا ببابك. اي والله والنعم منك ابنة عمي، وينعم بحالك يا بعد روحي. شلونك خالة؟ والله كواكب مزورة الوحيدة كلها متفقة على حبها، موش حبة هاي، موش حبة هاي، بس لا تنعدي، لا تنعدل. أزهار حبيبة قلبي أنت الخير والبركة. عندك قناة على اليوتيوب؟ قناتي ما نزل بيها أي شيء، شكو قناة على اليوتيوب مو إلي، شكو قناة بيها فيديوهاتي مو إلي. أنا قناتي على اليوتيوب مو صاعدة ولا متفاعلة بيها، مجرد أحفظ بيها طبخاتي، أحفظ بيها الفيديوهات فقط. يوم عن يوم يزيد حالاتك. كاشان نزولية، كاشان عيني أنا شايفات الكاشان الإيراني يتجدد، كل ما يكبر يتجدد. اي وفي الجهل ما ينسي، شمالك نسيت أحبابك. اي مزهور الأولاد شنو؟ لا حبيبتي أونلاين، أنا أونلاين معدلة مزهور بعد روحي. أهل الأهواز بعد طولي. نشلت خالة منك، خل أحب أمهات الفيس وانشيل الهم. شلون شمه، شلون شفطتهن شفط الكم. كان وجدن حبيباتي. امنية حياتي، امنية حياتي اقعد واخلف رجل على رجل، امنية حياتي واقعد هيج ورجلي تتسلبل، هاي تتسلبل على ذيك، واقعد هيج واقول هلا. هسه انا شلون يا الذبانه؟ والله كتلتني. يلا، نصائح الكوثر تنشر البث مالتك على اليوتيوب. چا خي شو اسوي لها؟ ما تقول لي شو اسوي لها بعد. الله يرزقها، يجوز ترزق على بثوثي، خليها بس كون مو ينزلن بثوثي ويكتب الكشافه زينه، اكو كشافه زينه، اكو مدري شنو. ضعفوا وحققوا بنيتك. ما اضعف، لا عزيزتي ما اضعف. انت تدري والقران ايش كثر شفتي لبسن ستر. خالة مشكلة ما اعرف اقعد الا رجل على رجل، بس عيب من العالم. ليش عيب؟ عيني امي كلها تقعد، ماكو ام تقعد كلها رجل على رجل. ليش عيب عيني؟ ليش عيب من العالم؟ ما بيها شيء اللي يقعد. قلت والقرآن ايش قد شفتي لبسن ستر وقوط، لا ما تارسه تقعد عليها السترة، التك كان عليها، خو مو لابسه السترة وهيك تخوض بيها السترة كلها شحم معبى شحم. ايش تحجن انت؟ كلنا نحبك من تفتحين باوع سوا. الله يحفظك انت واخياتك يا بعد روحي. هلا والله، هلا بيهن، هلا بيهن. انت ليش ما تسوي نظارات؟ ما اسوي نظارات، ما اسوي نظارات. انا من هاي طلعت ايدي دقيقة طلعتها. اي ام زهراء لا ترفعين ايدك يا خيه. اي ادري شفتها شفتها ايدك يا خيه، شفتها شفتها، اي خيه شفتها شفتها. لا ابد ما ارفع ايدي. هاي هي التوبه، خل يجردني، جريت الكريذني، بعد ما ارفع ايدي التوبه. حتى هاي كاش طلعت هاي، ما تشوف اللي انا مدنية الكنتشي. هلا ام زهور، العباية سويت عليها دعاية، خوش عباية، كلش خوش عباية. وين اسنانك مسويتين؟ عند دكتور حسام، دكتور بسام، لا حسام. اي خي من تسافرين بعد ما تفتحين بث؟ لا خي ليش ما افتح بث؟ لا الله ساتر علينا نفتح. اي خي ضميت طلعت ايدي الثانية، انفضحنا وانشهرنا. خي ضميت دياتي، ضميتي ظل مشنج. هو انا راح اظل هيك بعد، بس هيك عذر التراويح. كانت دشداشه حلوة عجبتني واشتريتها وقلت خل اراويها الخيات حبيباتي. هاي الثانية هم. اي خي درينا بس ساعة تنامين؟ ما نامن بعيوني من حما نام حجة للصبح. اعشقك حبيبة قلبي وانا هم احبك يا بعد روحي. المهم بنات دخلوا على زينة وزمرد وضيفوا حسابها خطية، صعدوا المشاهدات عندها، وإذا حبيتوا منتجاتها اطلبوا منهن. منتجاتها ترى كلش أسعارها زينة ومناسبة، يعني شنو package ب28 وتوصيل مجاني 5 قطع. الدشداشة مو حلوة بس ست محليتها يبا الطول عمر كان يطول. مزارة ليش لابسة أهل الفيس؟ لا حبيبة قلبي لا أبد لا تحكين هاي الحكاية، أنا ما ألبس أمهات الفيس، والدليل إنه راح أسد على الانستغرام وأفتح على التيك توك، وراح أسد عن الانستغرام وراح أفتح لكن على التيك توك، والتن تظلن صامدات وتظلن بالفيسبوك ما حد يحكي وياك. بعد روحي وبعد طولي ها حبايب خو ما عندكن شي وياي بعد. مزورة صعد اختي جفوفة عليك الله، لا ما تقدر تصعد وياي بدول حلقك بعد روح مزارة. أمانة تعرفين بنات السماوة نحب العباية السوداء زين صدق. اي والله والله صدق، لو مو سوداء ومرتبة ما قلت كان عليها، بس ستة إذا تردن يعني خاف ذوق كان يختلف أو شيء، وأنا أحب أمهات السماوة وأعرف أمهات السماوة يحبن العباية الثقيلة الخشنة، فإذا تردين والمندوب واقف شوف العباية، وإذا عجبتك اخذيها، وإذا ما عجبتك رجعيها ويا المندوب، ما عندهم اشكال. هم قاعدة وياك وفرحانه بسوالفك. لا العباس عليك لا سدي تنسى، ليش انت تحلفني؟ كان ما عدتن كنش فقمه بويا، كني قرد، كني غوريلا، كني حوت، كني حوته، كني شنو تردن؟ كل التردن كني انا. هسه شريد يعني، واذا قلتي وين ما ترحين وراك بعد روحي. ربحت سوار دا راسل ما حد يرد. حبيبة قلبي رجعي راسلي هسه، رجعي راسلي هسه. اتمنى نبقى وياك للصبح بعد روحي. انا حكيتك شنو مسحت محادثة ما شنو قلت لك، اطلبي العباية وكضيها بيدك وشوفيها، عجبتك عجبتك. ترى انا صورت ثلاث فيديوهات مو فيديو واحد، صورت لهم ثلاث فيديوهات، ثلاث انواع عبي. انا اخذت من العبي ثلاثة، اخذت الخشنة الي واخذت الناعمات الخواتي، فانت شوفي شنو اللي يعجبك خذيه. بعد روح اهل الرمادي. دا راسلي هسه، راسلي هسه حبيبتي، راسلي هسه. الطرق مو عنوان، خلي المندوبات يدزن لإلي حتى باكر اطلع لك بيد السايق. كلامك واسلوبك الراقي حبيبة قلبي، انتم الراقين. اتشاقى وياك اريدك تحكين والله. لا حبيبتي، حساب زمرد، حساب زمرد هسه تعلق البنية وخطيه ضالة بالشركة، هي انتظرتني. هاي البنية، هاي هي، هاي اوقفوا خل اثبت لكم. هاي ثبت لكم حسابها، ثبت لكم حسابها بنات، ادخلوا عليها. روحك حلوة وشفافه فديت الاسلوب الحلو يا بعد روحي. خاله حمرتك حلوة فدوى القلب، كان صدق جماله طالعه منه ومنه، صدق حلوة. بس من انتي بالعراق، لان احس بيك مرتاحة اوفا اشوف بثك، بس من انتي بالعراق. بامريكا بس نركض. اتمنى لاقيك بالحقيقة، موت عليك بعد روحي فدوى القلب. كان مزهور ايش قد اعلق ولا مرة قريتي تعليقي. امان مزهوري قلبي حبيبي بعد امك. شنو قلتي؟ حبيبي. شنو اسمي؟ اسمك عبد الله وليدي. يعني وليدي وحبيبي وقلبي وعمري انت يبا توصله من قلبي. wrong. ليش؟ انا عبد الله، اسمي عبد الله. اي انت عبد الله وليدي. يا سلمان. يما انت مش طلعت من بطني، انت طلعت من قلبي. شلون؟ اموت عليك بعد روحي فدوى القلب. كان نايمة مزوره. شنو اسم العبي؟ شركة كربلاء للتجارة العامة. بزر القعدة هذا وبزر الشيب اليوم منشوله. اي والله تدرون طبعا امي صار لها كثر مريضه وهنا يمي، وانا اخذ شو اسمه عوداي، انا اخذ مقوي المناعة، يقوي المناعة عندي وما يعني القف المرض ابد. ربي يحفظه لك حبيبتي فدوى القلب. صفحتك بالفيس انا هيفا رداد، ادخلي تلقين المتابعين ام زهوري هو هذا حسابي. يما يا يما يا يما سلامتك ام زهوري بعد عيوني، سلمك فدوى القلب كان يا بعد عيوني. ربي يحفظك لهم يا بعد روحي، ويحفظ لك غواليك واحباب قلبك يا بعد طولي. بنات احنا هسه الساعة 11 راح اسد البث، يجوز افتح لكم بعد شوي ويجوز ما افتح لكم بعد شوي. تمنيت اشوفك اني جيت للسماوة. اي والله جيت بسرعة ورجعت ما لحقت. ها شو اسناني؟ يجوز افتح لكم بعد شوي ويجوز ما اقدر افتح لكم. انا ابني اسمه عبد الله وبزر القعدة، الله يحفظه ويخلي لك اياه. يجوز ابقى وياكم على الانستغرام. خاله رد علي حبابة. هنا تقول سلام من الكويت، حيا الله اهل الكويت. ام زهره ما يطلع تعليقي، والله جاي يطلع بس بنات الفيس وقف تعليقي ما اعرف ليش. هنا يا هلا وحيا الله. هم تجين لايران؟ لا. مزورة احسن نوعية العباية، انا احب الخشنة. هنا تقول حبيبة قلبي ايش قد احبك حنين قلبي انتي حياتي عمري. خلي اراويكم اختك ام لينا من الاهواز. طبت لنا سويرة، اشتاقينا الشوارع امريكا. هسه اروح اسوي زورينا للرمادي بعد روحي. طبت لنا سويرة وطبت لنا سويرة. نراويك الدشداشة، راويك الدشداشة راحت مناك على الاغراض. خل راويك الدشداشة يا عيوني ولبس القاط الزيتوني. راويكم الدشداشة شوف بنات هيك، وبيها بعد هنا هم اشوف جوا هم بيها هيك موديلها. شوفوا بس انا لبست وياها معاصم على مود تبين شوية. هنا يمن كنا وكنت دراعة تخبل هاي، حتى بالطلعة تقدرين تلبسينها، حتى بالطلعة. الله يعافيك بعد عيوني. مصطفى روح ادرس، شنو عايف دراستك وقاعد هنا بالبيت؟ تفيدكم زهراء. تلوق لك احنا نغرق بيها. لا هي موديلها عريض، هي موديلها فضفاضة، فضفاضة موديلها حلوة، لان انت لابستها تخبل فدوة قلبك بعد روحي. كلنا نحبك حبيبتي. لا شلون اطلع حجابي فوق الدشداشه؟ لا مو حلو اذا اطلع الحجاب. يلا حبايب اروح، اريد ولو الساعة 11 واحد حطي معاه حنة ايديه. اي والله، اي والله يمكن احني ايديه. نحني شو تقولون؟ نسوي حنة، نحني ايدينا ولا لا؟ ايش تقولون؟ بعد روحي. من الزبير وياك حي الله، سلام من الكويت حي الله. اليوم شوفوا بنات رحت المحل، يقول يعني هو وكالة وكالة كويتية، المحل وكالة كويتية. رحت اريد اشوف وخشمك هم حني. اي عادي عادي، اذا الموديل يحن الخشم حنيه. اي انا اخذ للانفلونزا، هي اليوم حسيتها كلبت بيه، هسه اخذ حبوب وانام، اخذ حبوب وانام، اصبح كان مثل الزيطة كل شيء ما بي. ها حنا بالكويتي حبيت لهجتنا على حلجك يا بعد عيوني، يا بعد عيوني، يرضيك يرضيك. هذني البنات يتحكن عني حكي مو زين، يرضيك. سمعوا ها فارحت لهم ام زهوري واحنا موت عليك وعلى سوالفك تخبل بعد روحي. رحت اكو وكالة لقيتهم على انستغرام. ام زهوري بالحقيقة هواي احلى سولفت وياك بعد روحي، فدوه قلبك، الشرف الي يا بعد روحي. ها وكالة هي كويتيه، فرحت لهم الملابس، شفت ملابس عندهم مال قرقيعان، قرقيعان وقرقيعان وبيتك صير ورميضان. ها اكو علاج قولون عصبي موجود هسه راوي شنو قولون. عبود ام زهوري اريد بوسه. ايه ولابسه اسود العروسة. ها مرحبا، وخل اراويكم منظم السكر بناتهم. خاله لايق لك حكي الكويت، زورينا البحرين، حي الله للبحرين، ابى اروح اتساسر معاكم يا للبحرين. ها عبود. ايه حلوات سوالف رمضان وقرقعان. ايه عبيد ماما اعطيني مال القالون واعطيني منظم السكر يمي على الشربايه. ها سمعت، كنا نحبك بعد روح وانا هم احبك. ها الملابس شفتهن يعني شوية مبالغ بالسعر، هواي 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 مبالغ بالسعر شفتهن. حبايب خل اراويكن، هواي هواي بنات قالوا لي ام زهراء راوينا شو اسمه مال الاعشاب. شنو من دماغ عليك؟ من رحت فدوة دماغي والله، رحت فدوة للعقل الشايلته، ورحت فدوة للثقل العدي، ورحت فدوة للرزانة العدي، ورحت فدوة للسمن العدي، ورحت فدوة لصابع رجلي، رحت فدوة لصبع رجلي الحد شعر راسي، رحتي لي فدوة. شمال عقلي؟ يلا دقلي لي شمال عقلي. ها العقل العدي يوزن بلد يا بعد طول طولك، شمال عقلي وحكيتي شفتيني. يلا والله انا اشهد، اي والله والله شمال عقلي وحكيتي. شوفوا بنات هذا هاي الاعشاب، خليني اراويكم بنات. هذا مال الاعشاب، شوفوا منظف القولون. بنات الفيس دائما يسالوني عليه. منظف القولون كلش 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 زين المن، زين للقولون، للتهيج، لانتفاخ البطن. هذا مجرب بالمكان. ها هذا منظم السكر بنات، دقيقة. هذا من خل اشوف المفتوح اللي فلاونزا كاتلتك كاتل كلش كلش، الفلاونزا كلش كلش. الفلاونزا اليوم صبحت الفلاونزا مأذيتني هيك، فأنا بعد الصبح وعندي شغل 100 شغلة عندي، وما اريد اخذ دواء، خاف اخذ دواء وخاف انام. ها والله قلت لمن شوي من اريد انام اشرخ لي حبايتين وانام، واقعد لكن الصبح، اقعد لكن الصبح ابد اطق بالقاع. انا فتحت. شوفوا بنات هذا تفاح، خل التفاح مسوينه على شكل حبوب. حب ترحيب فدوى المزارع بيش خير صيري مثلها بعد عيوني فدوى القلب. حجية والسحوره، السحوره كون اللفلفتك وخلتك يطلع دود من يديك ومن يلدك. اي والله كون السحوره شربنك وخلنا كون من تسوي هيك تطلع دوده وتطير منك يا ام السحوره. دخيلك ربي، شني هاي الوادم كشه بره منها، وادم لا تعرف الحلال من الحرام، لا تعرف، لا تطيل حكاية حلوة بيها حظ، لا يحجون لهم حكاية بيها حظ، لا يحجون لهم حكاية زينة، شكو حكاية رديه يطفر لك بيها، لا يفتهم لا متعلم، ما ادري شنو من شنو. هلا وخاله، هلا بيك يا بعد عيون. قلت انا اشتريتها من ام الحجابات، تقول لي هاي هيك حطيها للحجاب. دقيقة شلون هيك احطها الحجاب؟ يا هيك هاي تظل هيك. هسه هيك هيك. هي مو صاية، هاي دشداشة، هاي دشداشة بعد روحي، دشداشة وفضفاضة حلوة والله. ما ادري انا باكر عندي شو اسمه، عندي طلعة العصر، ما ادري البسها واخذ وياها شنطة، البس الشنطة وحذاء عالي واروح فيها. ايش تقولون؟ موجود للذاكرة حبيبتي، موجود مقوي الذاكرة للطلاب وللكبار اللي ينسون. هاي خلنها اللي لبس الربطات، هي عندي ربطة يمكن باكر البسها. ليش؟ من اهل النجف؟ يو no، لهجتي من اهل النجف. مين لهجتي من اهل النجف؟ عمي بنات النجف يتماوعن ماوع كان زبدة. وين لهجة امهات النجف؟ عمي امهات النجف كلها تقول ام زهراء عيوني، ام زهراء عيوني. وين احنا؟ وين انا ام زهراء؟ لا تركزين على التعليق السلبي، مو بيدي، مو بيدي. اركض ركض على التعليق السلبي، هذا هم فقري. تعالي الكويت للجمهور، يرضيك يرضيك يا بعد روحي، يرضيك. هذا هسه يقول عني، يقول ام السحوره، يرضيك. هذا اللي غسل بيته بقاس يا عيني. نورة بعد روحي، خالة شفتك مو زيون، استحيت اسلم عليك. ليش استحيتي؟ ريال قدامك واستحيتي تسلمين علي. طيب متواضعة لين قنوعة ونادرة وتونسين بعد روحي. شوفينا محبسك، محبس حاله حال المحابس. شنو البي؟ بدي اشوف شنو البي. خالة من يوم محافظتي من السماوة، ونخل السماوة يقول خالة ليش ما تسوين فيلر وبوتوكس؟ وين اخلي الفيلر؟ وين اخلي الفيلر والبوتوكس؟ هذا مفلتر من قاعة. تقول اريد مقوي ذاكرة لان عندي طلاب بالمدرسة. موجود، موجود من عمر سنتين الى عمر 12 سنة جلاتين، وموجود من عمر 16 سنة فما فوق. هذا الكبار الطلاب وكبار السن. حي الله السماوي، حي اصلك. خالاتي يا روحي اكو فيتامينات للشعر؟ موجود، ماكو شي ما عندي. تخبلين بالحقيقة. شكرا شكرا عيوني، شكرا شكرا. ياهو احسن الذهب لو الفلوس؟ لا الذهب طبعا، كان الفلوس تنقرط، الفلوس تقرطينه، لكن الذهب يظل زينة وخزينه. هم انت تلبسين عمر فوق ال 16 موجود حبيبي. خالة اريد سيروم. سيروم شنو تردين؟ تردين سيروم لوشك؟ تريدين سيروم لوشك؟ لو تريدين سيروم لشعرك؟ تردين سيروم للوجه؟ جاوبين على حبوب مال قالون، اذا اخذ عادي استخدمه ويا اي حبوب؟ عادي، هذا اعشاب ما يهم، لا يهم ولا ياثر. شركة امريكية صانعته. والله نقرط الفلوس كلها مرضى. اي والله حجية تريد تنام، شافتك فاتحة بث وقعدت. حجية روحي نامي، عوفها هاي السوالف تتحججين بام زهراء، اريد اشوف ام زهراء واريد اشوف ام زهراء. عمي روحي نامي. ذاكره للي عمره 14 سنة موجود حبيبتي. عوفها هاي السوالف التعبانة تتحججين على الوادم. روحي نامي، خلي الوادم عطيت الله تريد، يجوز الوادم تريدك تنامين يرتاحون منك. تنامي كلبتي، شفت ام زهراء وكلبتي، الصبح قعدي وتلقينا على الفيسبوك موجودة. خاله الاسوار منين جبتيهن؟ بقتهن، بقتهن يا بعد روحي روحك، بقتهن يا سوار بيهن، غير تشخصين لنا يا سوار. بيضانه زهوري والله غسل بصابون. يرضيك انت؟ ام تسلم عليك بعد روحي. خاله هم تجين لبغداد؟ كان وين قاعدة هسه؟ وين قاعدة غير ببغداد؟ كان وين قاعدة؟ شوف الاسئلة، شوف الاسئلة. ترفس ببطنك. ها خاولي، ليش انت تروح الحمام بدون خاولي؟ هسه تقولي جينا من الفيس، ما تديرين بال لامهات الفيس. خي ترد ممكن شيء. واخيرا حضرت لك بيت يا بعد روحي. انت لهجتك اهوازي؟ لا لهجتي تركوازي. لا حبيبتي. اي هاي اختك جابت لك دقيقة. تكلمين كويتي ام زهراء؟ والله ما ادري، يقولون الهوى صعب ومن شافه تعذب، اثاريه. اي والله بعد روحي فدوة القلب. كان راسلوا الصفحة. تم حمود، ايش تردين؟ ال package وين؟ ال package وش قد سعره؟ كل شي ما نشوف. ايش تردين تشوفين يا بعد روحي روحك؟ اريد منحف، اخذي من هذا. هذا خل التفاح، هذا خل التفاح، اخذي منه خل التفاح حبوب. صرطي لك حبايه، اي صرطي لك حبايه كل يوم من الصبح وطيري. ليست ما تجاواي ما اخ متى مزهور على كيف يا هناني ولد يقوم تضحك. سميرة هو شنو هو اليوم الاسئلة تعصبك؟ خيه هي هم اسئلة، الله عليك. هسه انا حتى مرارتي شلتها من ورا الاسئلة، حتى المرارة شلتها هي وحصوها، حتى الحصو لو مخليتها مكملة الطابق الثالث مال البيت اشرف، دبيت المرارة والحصوه وياها. الحصو ليش هذا امي تاخذه يمي يمي. شو ما نحفتي شمس؟ اوقفي بس خلق رسمك شمس. ما والله خلينا نكتبني بالاول. هاي ثلاث نكتات مثل الطلاق، نكتتين ثلاث نكتات. ترى انا ما قلت هذا اخذته انا. ام زهور حبيبتي امي تعاني من، ترى هذا ما اخذته انا، ما قلت لك انا هسه منطيتك اياه، ما قلت لك ترى هذا انا اخذته وصرت قلم جاف، ترى ما قلت لك كان هذا خل التفاح، هذا خل التفاح. روحي لك المخبل بالشارع قاعد ويهوس، ساعة يرقص وساعة يلطم وسيلي مخبل. اذا انت بالعراق اريد اعزمك يا بعد عيوني، يا بعد طول طولك يما بيتك العامر ان شاء الله. ها اقول كان خاف انا دايخه شي منشوله بي خلل، انا قلت هذا اخذت منه وضعفت. ترى روحي لك المخبل بالشارع قولي له خل التفاح شو يسوي؟ يقول لك خل التفاح يسد الشهية ويضعفك، صح لو لا؟ هيك خلاص. وقت نلبس الاصفر؟ الاحد على الاثنين، الاحد الاثنين كيف؟ شلون يتورط اللي يسألك؟ مو انا حكني حكي، انا ما حاكيت، سالتني سؤال وجاوبت. بنات تعليقات الفيسبوك كل وحده تعلق وتجاوب على تعليقها. لا ما قلتي كاش ما ادري. يما يا يما يما اليوم ما هي، اليوم عند قرايبها. عليك الله خالتي والله اتمنى عزمك وتجينا، انا وين كلش نحبك. بعد روح فدوة قلبتي. بعد ايش قد الرمضان؟ بعد الرمضان، رمضان يوم 12/3 منين اقدر اطلب منتجات منه؟ هسه يلا طلعت التعليقات، شوفن من تجاوبن التعليق. عليكم السلام اختي الكريمة، كل الهلا كل الهلا بعد عيوني. من النجف غير اموت عليك بعد روحي. هلا ولا قول تنكش بعد البيت منين حصله؟ يعني انت موفرت اي خيار؟ موفرت انا، موفرت لك كل شيء، نقلت لك امريكا كلها حطيتها هنا. تقول ايش قد محبوبه، ما اعرف صح اول مرة ادخل للبث بس كلش حبابة. نزول على قلبك، خجلتيني خجلتيني. حقومة عشة مزهرة بيضانة يا معودة، والله قلت لك الصابون اللي جبته وياي اغسل بيه وجهي، غير وجهي 180 درجة. هي اللي شلتني وطفرت. ما تجين للكوت بعد روحي فدوى لقلبك حبيبتي. ام طارق احبك موت، عرفتيني من السماوه؟ ام طارق انا اعرف ام طارق، بس اعرف ام طارق اللي بالسماوه. لا لا محمود ذيك مو ام طارق، ذيك ام محمود زوجة شو اسمه عميد علي. يعني ما مخليه فلتر، ماكو خبزه، ماكو خبزه يم احلف لك عليها، لو اكو خبزه منا كان حلفت عليها وكلتها. يا بعد روحي ويبلغكم كلكم. عندك علم صوتك صاير ترند بسناباتنا بدهوك؟ لا بربشه، لا بالله، صدق والله. حي الله، حي الله اهل دهوك وسنابات اهل دهوك، ونورتوني وكل الهلا بيكم. وبحسي ليلالي عندكم يا بعد روعي. منين نطلب غراض رمضانية من يمك؟ ها ايش ما ادري ناني شنو من شو اسمه، شنو من مال رمضان يعني. اعتقد طفت راح انور، طفت راح انور، باوعوا. لا طفت، شوفوا شلون نورت، نورت. هسه راوي يا الصابون. شنو سالفة الأصفر؟ مزاور علقت 10 مرات ولا قريتي، شفت بيك منام حبيب قلبي، حلم خير إن شاء الله يا عمري. خالة هوسيلنا شوية يا نو، ردينا على الهوسات، تريد نهوس. هاو هاو ها، والشهر المالك بخبزه لا تعد ايامه. عبالي بس اني دا اعلق وما ترد علي، لا عيني دا تعلقين ودا ارد عليك. من السعودية، حي الله للسعودية، حي الله. ايه عن الدفان عمي، اقول لك فدوى لقلبك انت ويانا دوم بالبيت، ما تعرفنا عن روحك، ايش تشتغل؟ باكر دوامي. إيه. خالة ليش ما تجاوبين؟ قولي عزيزتي. مزهوري اريد علاج للرجلين. ما جانا اشعار البث ليش؟ خالة قرين شعر. خالة يقول لك الحكي البغدادي اني لا عيوني، لا عيوني ما يلوق لي، ما يلوق لي، ما يلوق لي الحكي البغدادي. اني داروح، داري داروح، داري دعبر، اعبر الشارع. الشارع هي لو الشارع. تدعي لي إلهي يوفقك ويفتحها بوجهك إن شاء الله ويحقق لك كل أمنياتك. خيي تقولي لي ادعي لي، هو أنا لو بيا فايدة كان دعيت الروح وإن شاء الله حقق لي اللي أريده. شو أنا أتعجب عن نسواني يقول لي ادعي لنا، أم زهراء ادعي لنا، أم زهراء ادعي لنا. كان يا أم زهراء صار لي 13 سنة أدعي الرجل يكون يجي وراي لأمريكا وما جاي محرول تحرول. كان هسه أنا يكون دعائي مستجاب، كان أول ما استجاب لي غير هيك. عمري 15 17 سنة وأموت عليك فدوى لقلبك ولعمرك. غير هيك هسه أنا غير كون واحد من أقول له ادعي لي، غير كون أشوف أنه هو من يدعي الروح الله يعطيه. شو أنا أدعي للوادم الله يعطيه، أدعي الروح ما حد ما يعطيني، ما أدري شو الفيلم. لبسك رمضاني؟ لا والله خيي هاي اليوم اشتريتها، كل شيء بيه صالح. اي والله، والله كل شيء بيه صالح. لو جاي الرجال كان طالع السفر ماله وجاي هاي بعد روحي شمالكن شمالكن ما تسولفن، شمالكن سكتن، شمالكن ما تسولفن، شمالكن البزونة كانت لساناتكن ما تسولفن، شمالكن سكتن، سولفن احجن، سكتن سكت عليمن، شكو راح النت؟ شنو راح النت؟ تقول شنو؟ حتى ما شفت وسمعت السالفة كلها من بدايتها، شنو؟ شو ماكو؟ شنو السالفة؟ قلت شو ماكو نت، شنو السالفة؟ والصدق صفنا عليه، علي ما صفنتن عليه، علي ما صفنتن عليه، سكتن خلني ماكو على انستغرام. شو ماكو البيت على انستغرام؟ ايش بيه البيت؟ ها حجي سألتني علي من سألتني، ما جاي تطلع تعليقات، تعليقات ما تطلع يمي. زين انا سولفت على كيف تعليقات ليش اختفت؟ يلا بالله بعد روحي شمالكن قولن شمالكن. يلا راح اسد البث منكن، راح اسده وابقى على الفيسبوك بس. يلا راح اسده منكن باي، نبقى بس على الفيسبوك. تعالن للفيسبوك يلا. يلا تعالن خلينا نسولف، تعالن خلينا نسولف. تقول خلصت المطبخ كله على يدك بعد روحي، بعد عشيرتي. هلا ولا قول تنكيش، هلا بزنوبة وهلا بيهن، هلا بيهن وصاغ الصايغ تراكيهن، وهلا بيكن يا بعد روحي. 200 حبة بي بنات، هذا خل التفاح ب 200 حبة. كل يوم ازرقي لك حباية الصبح ب 200 حبة. دقيقة بس خلت أتأكد من القائمة بيش، دقيقة بس، دقيقة خلت أطلع القائمة بالله. بعد روحي شني ما شني، تعال نسولف، عندك سوالف أنا وياك. هنا تريد ما نخلط تفاح. اي تقول ممكن سعر منظف القولون وكبسول خل التفاح. حبيبتي خل اكتب لها بالاول. حبيبتي القولون بنات، القولون بنات شو اسمه. هلا بيهن يا بعد عيونه. قلت شو تشني ما مش الفترة. أفضل خل أوخر هذا عني واجيب كان هنا يمي يما، واجيب كان، واجيب كان على قلبي. يلا تعال انا حبايب، توفر علاج طاقة ومناعة. ها عندكم زهرة توليف جاي تحكي وياكم، هاي مندوبتنا. نفتحها على مود. ليش ما عندك رقبة؟ كتبت لي. نشري خيا، نشري نشري. وانا هسه على الفيسبوك فاتحة بث واستلمك هسه استلام من هذا المعدل. اريد اشوف يا انا صاحباتك والله هسه اللي طلع لك على الفيسبوك. يلا تعالا اريد اشوف التل رفيجات ام يوسف، اريد اشوف هي ام يوسف صوره شرشوبه. ام يوسف تقلد على ديه، تقول ايدها هيك كانها معشاله، ايدها كانها معشاله، انا ايدي كانها معشاله. شلون تقبلنها يا بعد طولي؟ شلون تقبلنها؟ خايبات قوم نطبخ لي، خايبات قوم نسوي لي لقماكل. رقيه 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 رجعت نامت. يما يا يما يا كاس الدهر ما ظل وشل فيك. قلت شن؟ ايه. بعد روحي فدوى القلب كان. هاي البنية شو تريد سنتروم؟ شو وقت يوصل؟ باكر باكر تريد السنتروم؟ والله تقول يلا هسه هذا بس خل انطي للتجهيز. تريد سنتروم؟ خالتي كلش تحبك، ذكري اسمها ام طارق، حبيبة قلب الله يحفظ ام طارق خليها لكم. سنتروم بس شمرة على البنات للتجهيز. نو حتى اخلص منه. نو شنو والله وين لايفك؟ live مول دبي، مول دبي ال live مالي. يعني وين ال live مالي؟ يعني بالفيس مالتي بعد وين؟ دروبك هاي التعبانة. عندي عقب باكر لين باكر. تمام. اي دجلة الخير حبيبة قلبي، شلونك؟ امريكا شلونها؟ شو اخباركم؟ الجو شلونه عندكم؟ يا بعد روحي منوراتني. ام زهورة ما عندي جرأة ارد بسامير خواتي. ليش ما عندك جرأة تردين بسامير خواتك؟ بس انا ما اعتقد انه خواتك ما يحبنك حتى تبسمرينهن. ترى الخوة حلوة، ترى الخوة كلش حلوة. تدرين شلون؟ الخوة حلوة، يعني تدرين ايش قد حلوة الخوات ولمة الخوات وقعدة الخوات حلوة. ليش ما تردين؟ يعني ليش تردين تطقين بسامير؟ ليش تردين يعني تبسمرينهن وتردين على بساميرين؟ بالعكس، كل ما تكونين انت قلبك نظيف، وكل ما تكونين انت الهادية، وكل ما تكونين انت الحنينة، رب العالمين راح يعلي مقامك وراح ينطيك. حبوب خل التفاح تفيد للتنحيف. يا خيي اي زنوبه، يا زنوبه تردي تاخذين منها، تردي تاخذين منها، شو جسمك يخبط. قعدي وسكتي احسن لك، قعدي وسكتي. خوش. يما يا يما يا يماي. قلت اليوم اثنين لو ثلاثة، اليوم اعتقد ثلاثة. دقيقة خل اشوف الهاي مالتي. اليوم ثلاثة وباكر أربعاء وعقبه خميس. تدرون راح تصير الساعة 12 وأنا بعدني ما مسوي تعليقات كان ما تطلع عندي. تدرون لو ما تدرون تعليقات كان ما تطلع عندي. سنوايت حبيبة قلبي، كل الهلا بيك عزيزتي. بنات سووا لا والله خواتي يتمنن يطلعن اللقمة من حلقي والغيرة خلتهن كل شي يسوون. خيا ماكو هيك شي، لا ترى الخوات مهما يكون هي اختك ما تأذيك. وزهورة صورينا الصابون هسه ياها من بنات تجي تجيب، خل اجيب لك صابونتي انا استخدمها دقيقة، بس اجيب لك الصابونة انا استخدمها. خل تدري صار لها ايش كثر فاتحتها الصابونة؟ صار لها شهر، صار لها شهر من فاتحتها واغسل بيها. دقيقة خل اجيب لك الصابونة شوف. لا لا شوفي خل اعمل اياها. هاي خوب دقيقة بس خل اخذها. هاي خوب شوفي مثلا امسحها. شوفي هاي خوب صار لي ايش كثر استخدم بيها. شوفوا صار لي شهر استخدمها وشوفوا ايش كبرها، ايش كبرها الصابونة. وهاي صار لي شهر استخدم بيها انا، كلش كبيرة كبيرة وما تخلص، وما تخلص يعني كلش زين تفيد. كان اذا تردن تطلبنها تظل عندك 6 شهور اكثر. وهاي عود انا اغسل الصبح وبالليل بيه، اغسل بيها الصبح وبالليل. نقول بس بنات سووا tag لام يوسف الحيالي، سووا tag لام يوسف الحيالي. بنات سووا tag لام يوسف الحيالي. هاي مالت الدشداش، هاي مالت الدشداش اللي اشتريتها اليوم. هاي السوداء وهاي البيضة، يمكن ارجع اخذ البيضة همه. هاي السوداء وهاي البيضة حلوة. علاج القولون هذا حبيبتي من عيوني، عفا عليه الصدق كذب فدوتك العلاج وراعيته. شوفي صحة 100% واعشاب كل الزين، وما بقى منه يمكن قليل، ما بقى منهم قليل بعد البقى، ويا دوب هسه بس انزل صورته على ال story يخلص. يلا حبايب احبكم هواي وتعبت كلش، راح اروح انام. bye.